كنا شفنا موضوع الترند دابا اللي طالع دابا، جزيرة إبستين، جزيرة إبستين وفضيحة جزيرة إبستين. جزيرة إبستين اللي هما راسهم خرجوا هاد الشيء، هاد الوثائق وهاد الشيء لهدف في نفس يعقوب. هادشي غرض هما خرجوا هاد الشيء. انا ما تيهمنيش هاد الامر définitivement، ما بغيتش نهضر فيه. اللي كيهمني هو استغلال كرغوليستان واعلام الصرف الصحي ديالها للموضوع. كما كنشوفوا حاولوا بالذكاء الاصطناعي وحاولوا بالفوتوشوب انه يزرعوا صورة سيدنا الملك محمد السادس مع هذاك الشيء، في اطار غياب الاعلام ديالنا وعدم الرد وعدم مشاركتهم في الخبث ديالهم. وهذا انا شيء انا ما عرفتش شنو غادي نقول. انما كورغيرستان كالعادة ما كتعرف لا عواشر لا شعبان لا رمضان لا دين لا ملة لا هبه لا وزن لا قامه لا حتى شي حاجة. غتعرفي الضرب في الاعراض وكفى. يعني غدا قدام الله غتعطيو حساب كلشي، غتعطيو حساب ديال كلشي، ثقوا بيا. فحاولت أن تدرج اسم سيدنا في الموضوع رغم أن سيدنا ما له حتى علاقة. الوثائق اللي نزلت كلها المسربة المغرب ليس له أي دخل في كل هذا الشيء. تنشوفوا هاد الأوباش هادو اللي ابتلانا بهم الله، هاد اللصقة، هاد إيه اللي لصقة فينا لصقة. لأن بنادم تيشفر شي حاجة ما ديالوش وتيقول لك شي حاجة ماشي ديالو انها ديالو تيخرج فيك عينيه. هذا اقسم بالله خاف منه، خاف منه ماشي على قوة ولا شي حاجة، خاف منه لانه ما يعرفش الله، ومن لا يخاف الله خاف منه. اما من يخاف الله ما تخاف منه ما تخاف عليه. اللي ما تيخافش الله خاف منه وخاف عليه، واللي تيخاف الله ما تخاف منه ما تخاف عليه. عياو ما يضربوا في اعراضنا وعياو ما يضربوا في الشرف ديالنا، ولكن حنا لا نأبه لمجموعة المجانين، مجموعة سراق، مجموعة ديال الناس اللي ما لهم لا دين لا ملة. فحنا ما تنأباوش اللي ما عندناش فيهم غرض، ما تيهموناش. صحيح ان الكره اخيرا، كره القدم ولا ورتنا اعداء جدد ما كناش عارفينهم، ولكن c'est pas grave. تيقول لك حدي مرة من عدوك والف مرة من صديقك. وكيقول لك واحد البيت الشعري ايضا: لا تخاطب العبد الا والعصا بيدك فان العبيد لاجناس مناكد. وهنا كنقول لكم كرغوليستان، كرغوليستان بزاف عليكم، حنا بزاف عليكم حنا. ولا بغا تجبدوا اسم المغرب شللوا فمكم بالسمن والعسل اولا، ومن بعد جبدوا سيادكم المغاربة اللي عطاوكم قتله في 62. حنا دابا بينكم تبعدوا منا للابد، حنا ما تلصقوش فينا. وسرقتوا التراث، سرقتوا الاكل، سرقتوا كل شيء. راه قمة الذل وقمة الرخص. الا نتوما نيت vraiment كما كتقولوا عندكم اني بجبدوا شي حاجة ديالتكم الا كاينه، نتحداكم. ماخرين الكراكو من البانيا، مدمقين من لهنا وليه، جيتو عند سيادكم بتجيو لهم القفطان. القفطان راه مغربي وادلت بيه اليونسكو، الزليج مغربي، طبخ مغربي، وحنا حنو لكم بالمرصاد. كورغيرستان الا نتوما حمقين. على فكرة نتوما حمقين، حنا غنردوا لكم العقل ان شاء الله، غادي نردوا لكم العقل. سمعت عندكم مكة، مكة الحقيقية عندكم، يا بنا نعاودو نجيو نحجو تما بعدا قريب ما يكلفنا حتى 200 درهم، حيت الدينار الجزائري نازل الارض، ماشي بحال لا بنا نمشيو للسعودية راه 8 الملايين، يعني 8,000 دولار حتى 9,000 دولار الا بنا نمشيو للسعودية. وما نتوما عندكم 200 درهم دغيا. ايوا مبروك عليكم مكة جديدة، مبروك يا مخروها لكم السواعده مكة هذيك لا. ايوا مدينة وهران المنورة ياك. دابا مكة دايرينها في وهران ولا فين دايرينها؟ وهران المنورة. ايوا صافي، ديك السواعده تا مصر راقي مخرو مكة الجزائر، لا خصهم شي مخرو داكشي ما كاين معناه. مكة طوار مكة هما الجزائر، ها مكة قال لك الرسول صلى الله عليه وسلم عطاوه الوثيقة، لا ما عطاتش داكشي كاع، والله ما عرفت والله. من شر البلية ما يضحك، اقسم بالله لا من شر البلية ما يضحك. يا ربي اجعل تدبيرهم تدميرا لهم، واجعل كيدهم في نحورهم، وتولاهم يا ارحم الراحمين. تحياتي سميرة ريان، دائما تحت شعار الله الوطن الملك، عاش الملك محمد السادس.